انا الحاجة اللي ما فهمتهاش، بما انه كي اثنين كي ثلاثه، لماذا لا يلعب اللقاء يوم الاثنين حسب رايك انت؟ ماشي كيف كيف، الاثنين واسمو الاثنين، ثلاثة واسمو ثلاثه. إيه، على ما ماشي يتلعبش كيف كيف. بالاثنين؟ على انا ما فهمت حتى شي. كي عيطنا له للصلاة حنا on les a saisis par courrier، قال لك حنايا nous sommes prêts à jouer le dimanche. ومن بعد بعثنا له courrier، عيطنا له، قال لك دوك نسينيو. jusqu'à هكاك 17، 18 قالنا la direction خرجت، غدوه من ذاك نسينيو. وين هو صار ثاني؟ هو ثاني c'est un grand hypocrite parce que هو c'est un grand magouilleur، فهمت؟ وما يساعدش. هو اللي دار كاع هذا الشيء، هذه الفتنة كاع هو اللي دارها. وين كان هو؟ اتصل على الساعة 7، اتصل بن عبد الرحمن نسيم، وين كان معاه؟ كانوا مع بعض. احنا بعثوا لنا التصويره وين كان مع بعض. à minuit. à minuit، pardon، à minuit. وين كان صرار مع نعم، فيه صوره تداولت على مستوى voilà، وين يدير l'interphone وزعما يحكي وقصار باش يسمع مدوار. مدوار. هذه داروها بيناتهم، ثم داروها بيناتهم، حتى واحد ما يقدر يتحمل المسؤوليه. انا نقول بليك هذه هي العار في العار كرة القدم الجزائريه. deux hommes كيما يقول لك زعما c'est les doyens. بالك كي نقول صرا ولا نقول انا نقول لك c'est un mauvais exemple pour le football algérien، زوج هذو من الناس. نسيم بن عبد الرحمن، كلام ثقيل.